السلام عليكم، أزول فلاون، واش راكم يا الشعب الجزائري؟ Voilà، رانا ديما في لوغانو في سويسرا. على بالكم كما قلت لكم ساعة، c'est une ville magnifique. Donc هذه المنطقة يعني يهضروا طليانية و la mafia جزائرية متفاهمة 100% مع المافيا تاع طليان. Donc وريت لكم ساعة، درت لنا live خفيف. كان واحد الشركة هنايا يسموها سامكو. هذه الشركة سامكو هي اللي تبيع 100% من الغاز تاع الجزائر. سوناتراك ما تبيع والو. كاع les contrats de commercialisation du gaz algérien ينداروا هنايا في لوغانو في سويسرا. سوناتراك zéro centime، راكم تسمعوا؟ Zéro dinar، zéro dollar ولا zéro euro. يعني كاع دراهم راهم هنا هنايا في لوغانو. هنا الجنة، على بالكم، خير من جنيف. والطليان، الشركة الطليانية إيني تاع la mafia تاع الطليان عندها 50% تاع كاع les contrats تاع الجزائر. راكم تسمعوا مليح؟ ها إيني، entreprise italienne de pétrole، عندها 50% de tous les contrats commercialisés par l'Algérie. Et il y a une entreprise qui s'appelle Samco qui s'occupe de tout ça. Voilà, donc هضرنا مع le comptable هنايا الساعة، درنا live exclusif، vidéo exclusive نديرها لكم في الليل ان شاء الله وتسمعوا بودنيكم. C'est catastrophique. وشكون اللي négocié هادو الدراهم هادو؟ ولد قدور السراق والخائن تاع ولد قدور. راكم تسمعوا مليح؟ Donc voilà، هذه هي كاسامكو جاي اللي هنا كما قلت لكم ساعه، تشوفوا بعينيكم. Voilà، هضرنا مع le comptable، حكى لنا كل شيء مسكين. J'espère باللي ما يخرجوش ما خدمته. Voilà، هذه هي الشركه سامكو، حوسوا عليها في انترنت، سامكو SAGL، سيبوها في انترنت، لوغانو LUGANO. Voilà، c'est au 27. Voilà العنوان هنايا 27، نقول لكم exactement. Donc c'est، شوفوا وين جاينا، magasin de luxe. شوفوا les magasins de luxe، ما شاء الله، bijouterie de luxe، ال luxe ال luxe. Voilà، تعرفوا الشومي؟ النساء يعرفوا الشومي، شومي باريس. شومي c'est jewelry، donc c'est un des plus grands bijoutiers au monde، في العالم كامل. Voilà، راكم تشوفوا هذه la bague دير 4000 francs suisses، هذه 1000 وهي رايحه. La mafia تاع الجزائر هنا تشري، هنا تشري العقار، تشري les bijoux، les belles robes. Voilà un autre bijoutier هنايا. Voilà، فورتوني ولا فورتوناي. Donc voilà، شوفوا بعينيكم. Donc c'est 27 via Nassa. Voilà, l'adresse est ici. 27 via, c'est-à-dire la rue Nassa. راكم تشوفوا بعينيكم، c'est الجنة هنايا، على بالكم. وريتكم ساعة باتيك فيليب، les montres de luxe باتيك فيليب. يا الله يعاونكم. Voilà، هنايا la mafia algérienne قسمت دراهم تاع الغاز مع la mafia تاع الطاليان، شركة اني. Voilà، c'est ici يا الشعب الجزائري. على بالكم ديما يهضروا لكم على البترول، بصح عمرهم ما يهضروا لكمش على الغاز، parce que الغاز جزائري 100%. من الغاز تاع الجزائر يقسموه مافيا تاع الجزائر مع المافيا تاع الطليان. ودراهم راهم هنايا في لوغانو، بين لوغانو وبلجيكا في بروسل. تعرفوا شحال من دراهم؟ C'est des milliards de dollars. مانيش باغي نمرركم مع le chiffre parce que خير ما ترقدوش مليح الليله. En tout cas ندير لكم une vidéo exclusive في الليل ان شاء الله، بالك جويت ال 12 ولا الوحده تاع الليل. Voilà، هنايا لوغانو خير من جنيف. C'est le paradis ici، le paradis تاع les pays du Golfe، تاع la mafia algérienne. شوفوا الماء كي داير، شوفوا، c'est transparent. الغاز وين راهم؟ راهم هنايا شركة سامكو. وهذه شركة سامكو قلت لكم نص مافيا تاع البلاد ونص مافيا تاع الطاليان. Voilà، الدورو ما يدخلش للبلاد، راكم سامع مليح؟ Zéro dinar, zéro dollar, zéro euro ne rentre en Algérie. Voilà، هذه هي لوغانو. وهذه لوغانو هي ولايه اسمها تاع تيسينو. وهنايا منعوا النقاب هنايا. وهنايا جيت لهم، à chaque fois نجي لهم هنايا parce que كاين لوغانو ولوكارنو. ومن بعد نديرو un petit live sur النقاب، parce que انا قلت لهم les Suisses، قلت لهم بغيتوا تمنعوا النقاب، هيا ردوا لنا دراهم، ردوا لنا دراهم تاع الشعب الجزائري. Donc voilà, donc ce soir je vous mets une vidéo exclusive avec le comptable de la société Samco. Voilà, دخلنا عنده ساعة. Hop, دخلنا عنده ساعة، هضر معنا. Voilà, دوكا دوكا. Et toujours مع mon Adil. السلام عليكم، مرحبا بكم. حبيت نقول على القصة هذه تاع قبيلة دخلنا ال société هذه تاع سونتراك، هذه اللي راها تخدم، يعني ماهيش société تاع سونتراك بصح تاع النمسا، هذه سويسرا. يعني قال لك عندهم غير بيرو هنايا يدوا 50% دراهم تاع الجزائريين، غير بيرو واحد يخدم فيه ordinateur يدي 50% من دراهم تاع الجزائريين، يعني يتقاسموا النصف، ما عندهم والو، يعني كلش يخدموا الجزائريين، بصح هذو يدوا الدراهم. وقال لك الدراهم اللي يجيبوها ما يخلوهاش هنا، نصها يخلوه هنا والنص الاخر يدوه لبلجيكا. يعني هذه c'est très grave, c'est très grave, c'est très grave. يا اخي زعما تقولوا هذا سمعنا. 49 51. Ouais, 49 51 pour l'Algérie، بصح هنايا قلنا le contraire، ما قلناش، قلنا 50 50 ولا ما كانش. 50 50 بلا خدمه. بلا خدمه، غير واحد قاوري قاعد في بيرو يشرب في القهوة والجزائريين يحرقوا ويموتوا في البحر وال chômeurs، يعني كاينين بزاف في البلاد. وهنايا une bague، خاتم برك، خاتم قيمه الراتب تاع الطبيب، قيمة الراتب تاع الطبيب، غير خاتم واحد، غير خاتم واحد قيمة الراتب تاع الطبيب. يعني وين صفينا لهذه الدرجه؟ عادوا ما يحسوش بينا كيما هكا، يعني احنا الاخرى وهما الدرجة الاولى. والله كيف عيب عليهم، والله غير عيب عليهم، بصح يجي نهارهم، بربي ان شاء الله يجي نهارهم. ان شاء الله. ايه. يعطيك الصحة سي عمر. بلا مزية. واش راكي؟ السلام عليكم، أزول، ça va بخير؟ السلام عليكم، أزول فلاون. الحمد لله. Alors كي سمعتي ال comptable ساعة comptable تاع ضحكنا ضحكنا. Ça c'est grave quand même. والله c'est grave. ضحك بصح c'est grave. Oui, on n'attendait pas tout ça. ما سنيناش هاد la surprise تاع اليوم، دخلنا au hasard كيما نقول. درنا مفاجاة surprise اليوم ها. مفاجأة كبيرة للجزائريين باش يشوفوا دراهمهم وراهم، ولقينا grand coffre vide، ما على بالناش دوك وراهم دراهم. هو وحده في البيرو و des واحد milliards de dollars. قاوري وعطانا كاع ب les détails. De toute façon, il y a tout, on a tout filmé. ان شاء الله ما يخرجوش من خدمته. انا j'espère اليوم ça y est, c'est le dernier jour، واخيرا ينحوه مسكين في بلاصتو، بس كلش بال détail. وال problème رشيد، كيما دخلنا وصورنا في ال live عيطوا له تاع الجزائر، عيطوا له directement، التليفونات عاد يصونوا في البيروات هذوك، عادوا يصونوا التليفونات، يقولوا له voilà، يهضروا. هو مسكين ماهوش مال بهذه الحوايج، فاهم؟ ماهوش مال بهذه الحوايج، ما عرفش كيف يدير، إيه، ما عرفش كيف يدير على هذيك. يعني يراقبوا في كلش هذو ال dirigeants هذو، يراقبوا في كلش. نطلب يعني نطلبوا منهم اذا الدرجة الاخيرة يعني يديروا حاجة في حياتهم، parce que راهم غير 80 60 ans، يعني يديروا حاجة في حياتهم، راهم مازال لهم 5 سنين، والله العمر بيد ربي، بصح راهم مازال لهم غير شويه، يعني يكتبوا l'histoire هكا باش نديروا لهم تماثيل كيما هنايا. خاطر اخرى نديروا بوتفليقه تمثال كيما هذا، نقولوا بوتفليقه ودار حاجة مليحه. ان شاء الله، ان شاء الله. فخامتكم. يعطيك الصحة سي عمر. Voilà، نكملوا معكم هذه الرساله. وعلى بالكم انا عمري ما نهضر بلا دليل، واللي ما عجبوش راه يشكي بيا، ما عندي aucun problème. Ça fait longtemps نهضر لكم باللي الشركة هنايا سامكو يعني شاركين فيها الطليانيين. على هذا الشيء الطليان محكمة تاع ميلانو ما دارت والو شكيب خليل. على بالكم انا كما كنت حاضر في الجلسه، كما قالوا باللي فريد بجاوي حكموا عليه 5 سنين و5 شهور حبس، شكيب خليل والو. تعرفوا علاش؟ Parce que Eni شركه طليانيه تاع البترول عندها 50% تاع كاع les contrats de gaz تاع الجزائر، وهذيك 50% تاع الجزائر ما تخرجش البلاد، راهي قاعده هنايا بين لوغانو هنا في سويسرا وبلجيكا. C'est très très grave. وراهم هذو les députés تاعنا، les sénateurs، يديروا يطلبوا يعني تحقيق، une enquête في البرلمان. ماشي يهضرونا على بوحاجه، لا، هضرونا الدراهم تاع الغاز وراهم، لماذا دورو تاع الغاز ما يدخلش في الخزينه الجزائريه، والحراقه مساكن تاعنا راهم يموتوا في البحر مساكن. راكم تشوفوا الناس ما عندهاش سكنه، الناس راهي تستنى l'AADL من 2001. راكم تشوفوا العداله تاعنا راهي عيانه مسكينه، يا دوسيات بلا حساب. وراكم تشوفوا بلي ممثلين تاعنا راهم يدخلوا من الحبس، صحفيين et cetera et cetera، حقوقيين مساكن. و la mafia هنايا راهي عايشه la belle vie هنايا في سويسرا، وحتى واحد ما يهضر معاها. فهمتوني يا الشعب الجزائري؟ Donc ce soir, vous allez tout entendre, إن شاء الله, du comptable de la société Samco, une société algéro-italienne, une société entre la mafia algérienne et la mafia italienne. وعلى بالكم انا ما نخاف من حتى واحد، انا نخاف من ربي سبحانه برك. واللي ما عجبوش الحال يقيس روحو في الواد، normal، parce que حنايا ديما نهضروا بالدليل بالدليل، وحنايا خاطينا chantage. انا ما ندير chantage على حتى واحد، انا ما نطلبش الناس attention لو كان ما تعطوليش دراهم نبرح. Non, انا خاطيني انا، الحمد لله tout va bien. نهضر بالدليل. حنا رانا نحوسوا l'intérêt تاع الجزائر كامل، رانا باغيين باللي هذا السراق والخائن تاع ولد قدور اللي راه يخون ويخبي دراهم تاع الشعب الجزائري يخرجوه ويدخلوه الحبس، parce que c'est un voleur international. وانا ما فهمتش كيفاه سراق وخاين راه يحكم في الشركه الوطنيه كيما سوناتراك، وواحد مسكين ممثل ولا مغني كيما كمال بوعكاز ولا غيدا سيتي 16 ولا صحفي كيما عادل الملاح راهم في الحبس. هذه ما فهمناهاش، ما فهمناهاش. وان شاء الله صحفي جزائري عبد الكريم زغيلاش اللي عنده راديو في انترنت يسموها سبركان يخرجوه ونعلو بليس هذو الناس هذو راهم يحكموا في البلاد، يديروا حاجه قانونيه، وان شاء الله العداله دير خدمتها ويخلوهم يدخلوا. السلام عليكم. يخلوهم يدخلوا للدار مع عائلتهم مع اولادهم باه نبنوا على جديد ان شاء الله، وبركانا متبهدله في العالم وفي الخارج. Voilà، نكملوا على القضيه تاع سوناتراك مع المافيا تاع طاليان، ودوكا ندير لكم un petit live spécial على جال القانون ضد المناقبات هنايا في سويسرا. وعلى بالكم بلي أويحيى باغي يدير plaisir ماكرون، فاني دار واحد القانون ضد المناقبات في اداره جزائريه. هذه حاجه غير قانونيه وغير دستوريه. Donc c'est le prochain live qu'on va faire، ونستناو مخالفه تاع الشرطه هنايا في مدينه لوغانو في ولايه تيسينو. على بالكم بلي هنايا كرهوني كما نقول لكم، بصح قلت لهم راني هنايا، وبغى يمنعوني الدخول هنايا في سويسرا، معياو يحوسوا يمنعوني الدخول في سويسرا، بصح الحكومه السويسريه قالت لهم نكاز رشيد ما يدير حتى مشكل هنايا في سويسرا. Voilà، اتهلاو في روحكم et à tout de suite pour le prochain live concernant نقاب. السلام عليكم. تادمير.